وتكي تكي تكي يا ام سليمان، تك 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 قوزك وين كان؟ منو؟ هم انت شو تريد؟ ما اريد شيء، بس اقول شو لا يجيكم خطار احد يطب عليك سن مقطوعة من شجرة. اي مقطوعة من شجرة، اذا تريد تفضل عيني، تفضل تفضل. كيف؟ والله شجرة مثمرة، ليش ما تبخاف؟ تعال عيني تعال. شفت الشجرة المقطوعة منها؟ يا الله. شجرتكم بها ثيل ما ادري. بيها ثيل مو؟ يا الله. ما تصير لك چاره. بس من رخصتك دعاه واحد عندي وراها. الهي عبدك الفقير المسكين الذليل اللي ما بي حظ، توكل على الله عمي. ما ادري شو وجهك مرة ثانية، يلا يلا. انت ما شايف وجه، انا شفت وجهك. يلا. انا شفت وجوهكم. عاد هم والله كتلون كتل، هو المراكز كتل حلو. طافية كهرباء خو ماكو شيء.